القضية مو قضية انفعالية ونتخذ قرار وناخذ 45 مليون إلى المجهول، وبنفس الوقت أيضا أكو وضع غير طبيعي يجري في المنطقة. لا نريد للعراق الزجة في حرب أو في متاهة قد تأتي على كل امتيازات العملية السياسية. المرحلة للأسف مرحلة انفراد من قبل دول عظمى لتنفيذ رغبات العدوان والكيان الصهيوني. أنا من أقول صمت للمجتمع الدولي، مجلس الأمن يعجز عن إصدار بيان صحفي يدين مجزرة من المجازر اللي حصلت. وشفتوا قرار محكمة جنائية، دول تعلن رفضها، نسفوا كل الاتفاقيات والآليات الدولية. إذن احنا أمام واقع جديد، خلينا نكون واضحين وصريحين. القضية مو قضية انفعالية ونتخذ قرار وناخذ.